السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين. اليوم ان شاء الله انا غندير معكم الجزء الثاني اللي فين خليناها. غنكمل معكم اليوم. ها هي دابا انا مخرصه، غنبدا نعمر. اللي تفرج في الفيديو ما نساليش من like، اعجاب الفيديو فضلا وليست امرا. واللي ما دايرش اشتراك للقناة يدير اشتراك باش يرفع الجرس باش يبقى يوصلو كل جديد حطيته. هاد الحسكه او الشبيكه عندها بزاف ديال الطرق كيفاش تخدم. انا درت لكم غير الطريقة المبسطه باش يفهمها كلشي، فهموها المبتدئين اللي باغيين يتعلموا، اللي مهتمين. اللي مهتم بالفيديو يكملوا من البداية حتى النهاية باش يفهم كيفاش تخدم الخدمة. ما ينقصش الى نقص راه ما غيفهمش مزيان، يحطو ويركز ويتفرج بشوية باش يفهم الخطوة بخطوة. دابا انا كنعمر المربع الوسطاني هو الاول، ال carreau الوسطاني هو الاول، عاد كنعمر الجناب. شوفوني كيفاش كندير البرا، كيفاش كنهز الخيط. اسهل ما يكون هاد الشبيكه، واخا كتبان ملي كتشوفيها بالعين كتبان لك صعيبة، ولكن هي راه ما صعيباش، راه ساهله. نتمنى الفيديو يجي واضح ويبان لكم مزيان. كيبان لكم مزيان واضح؟ اللي ما فهمش شي حاجة او ما بانش ليه مزيان يخلي لي في التعاليق، اعطونا الراي ديالكم. دابا غندير القوس، عندي 5 ديال الطراسه، نهز الراس في الطاسه الوسطاني. دابا غنبدا نعمر، كنقلب البرا عاد نعمر باش ما يتهش ليا الحرير. بعد ما كملت معكم الشبيكه، ها هي كيف جات النهائية ديالها، كيفاش جات. هي خرصتها وعمرتها. دابا غنخلي واحد l'espace بين الشبكة والقواس، وغندير واحد القواس هنايا بيناتهم. كنخليش بزاف، شوية تقريبا شي 20 سنتيم ولا بين 25 كاع بحال هكا. دابا انا غندير القواس كيجيو بين الشبيكات. نعمر كنعمر صافي، عيني ميزاني، ما كنحسب ما والو. صافي كنبقى نخدم حتى كنعمر القوس بحال هكا. القوس الثاني. اللي عنده شي اقتراح يقترحوا عليا، بغى يسول على شي حاجة اللي بغى مرحبا. البريم ديالو كنبرم على 3 الشعرات. الا كنت غنبرمو بريم الراندا كنبرم 3 الشعرات باش ما يجينيش غليظ بزاف، وكنبرمو برمو مزيان. والا كانت غندير الموتور كنبرم الصابرة بحال هكاك على 4، حيت الموتور تيبرم مزيان كيجي رقيق، ماشي بحال اللي كتبرمي بيدك ما كتبرمش مزيان. صافي هنا وصلنا لنهاية الفيديو، تلاقاو فيديو جديد وموديل جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.